Hello، اهلا بكم سيداتي سادتي في افضل المكالمات الجزائرية عبر العصور. من اللور، هذا الشخص قبيلي صارت له حادثة خطيرة جدا تدمع لها العيون وتضيق لها الأنفس من الضحك. نتمسخر من ال sérieux والخطر. الحادثة هذه صارت للشخص هذا في 2002 وراح شكا la police عليها في 2008، وانا جيت نهضر عليها في 2025. سمعنا الشخص هذا كيف كيف. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. جيت برك نبازي plainte gendarme. واش بك الحاج؟ واحد الشخص مجهول اللي نعرفو عليه هو انه قبيلي، كان يمشي في الليل هو والدار تاعهم وصاحبه، والضوتشيني تا اللوامب هذوك اللي يحطوهم مع الطريق ضارب في الطريق، طريق اودي ماشي الطريق. ايوا هما يمشيو مروحين للدار يخمو واش يتعشاو بعد ما كانوا رايحين لل restaurant ولقاو ال prix غالي وبطلوا ما راحوش لل restaurant. وهما هكا يمشي وخرج لهم واحد من قراصنة الطرقات، بدا يبسبس له القبيلي و his wife، دار له بسبس. اي القبيلي هذا كيما شاف القرصان هذا يبسبس قال له ما تبسبسش، زاد قال لهم بسبس، زاد قال له القبيلي ما تبسبسش. ليدي كنا نمشو جاونا في ثلاثة، واحد بسبسني. القرصان هذاك كي قال له القبيلي ما تبسبسليش زعف وجبد يدو من الجيب وصفر لصحابو، بداو يخرجوا كيما البطاريق تاع هذاك اللي لابس النواظر في ابطال الكره. واحد طلع من regard، واحد كان يدوش ما غسلش من الصابون وكي سمع التصفيره لبس وخرج، وكاين هذا ثاني كان يحوس يريقل ال climatiseur في الليل بالتورنيفيس، هيا كيما سمع التصفيره جاب التورنيفيس في يدو وجا وقف حدا اللي صفر عليه. من الصدمة تاع القبيلي الضحية المسكين ما قدرش يشفع على اسمه، بصح القبيلي هذا عنده ذاكره قوية جدا كيما الذاكرة تاع الجمل، شفع على l'image تاعو برك. جيت برك هكذاك اسمو على كل حال شفيت على l'image تاعو. تقدر توصفه لنا الحاج؟ واحد هكذاك الفرضاس بالفرضاس كحل راسي نعل. القبيلي من الصدمة اللي دارها له الفرطاس كحل الراس في الليل مع الدار ما حبش ينتقم من الفرطاس كحل الراس، ولكن حب ينتقم من باباه تاع الفرطاس كحل الراس، وقال له لو كان نحكمو باباه بيب بيب. المهم كيما خرجوا القراصنة القبيلي وصاحبه والدار تاع القبيلي، شتو هذاك اللي كان يحوس يسرق ال climatiseur يا اخي جاب التورنيفيس في يدو راح ضرب هذاك القبيلي بالتورنيفيس. وليدي ضربوني بالطرنافيس القرقوره. في شحال كانوا الحاج؟ كانوا في ثلاثة، واحد نشاف. القبيلي كيما ضربوه بالتورنيفيس ما ماتش كامل، مات نص برك. في رايكم علاه ما ماتش كامل؟ ملاه ما ضربوش بالتورنيفيس كيما تاجيتي يا فايسيتي، ضربوه نص نص برك. درك يقول لكم علاه. ما قتلونيش كاع، قتلوني نص برك. هذا مصلح ال climatiseur اللي يجي في الليل كيما ضرب القبيلي بالتورنيفيس قال what the fuck، هذا القبيلي باين من كوكب ناميك، ضربته بالتورنيفيس وما ماتش. هيا حب يتاكد بلي القبيلي هذا ماشي من كوكب ناميك، وزاد خنق القبيلي. كيك ذاك 4 ديال الصباح صاحبي ضربوني وانا خنقوه، مرتي كريساوه، انا صاحبي خنقوه، خنقوه صاحبي خنقوني هذاك. وفي رايك مات القبيلي ولا ما ماتش؟ باين ما ماتش. لو كان مات في 2002 ما يجيش يشكي بيهم في 2008، ولو كان انا ما جيش ندير عليه فيديو في 2025. سراق ال climatiseur ات صاحبو تاع القرصان الصفار شاف القبيلي ما ماتش، وهنا تاكد بلي هذا السيد من كوكب ناميك. ايا راح قريسالو الدار وخنقلو صاحبو، وهما يقريسولو في الدار ويخنقولو في صاحبو. جاء النور في اخر النفق. شكون هذا النور؟ هو واحد الشخص كان يشرب في قرعه حمود بوعلام تاع الزجاج بعد ما كان حصل له morceau تاع الدجاج وهو ياكل فيه. هذا النار في اخر النفق كما شاف القبيلي يتحقر كمل القرعة تاع حمود ما خلى فيها حتى قطرة. تبدير ماشي مليح، ما بقاش حتى قطرة. كل ما نشاور رايي يقول لي بالك من الغطرة. المهم مع كمل القرعة تاع حمود هذيك سيرها على مول التورنيفيس باه ما يبقاش يخنق في الدار تاع القبيلي وصاحبه القبيلي. ايا ويدور القبيلي وتجي في راس القرعة تاع حمود هذيك طباع. واحد ما انترفون عليك الحاج. ماشي انترفوني راح بابك à part واحد حاشا والده يعني تيرا بقرا حمود ولا بيب بيب. قاسني انايا، يعني ما درسنيش sniper هذا كيف. القبيلي بعد الحادثة هذه راح هو والدار وصاحبه مخنوق للدار. مول التورنيفيس راح يكمل يسرق ال climatiseur ات بالتورنيفيس اللي ضرب به القبيلي. صاحبه ملي خرج من ال regard دار سمو الطومبا، والقرصان زعيم العصابة بقى يعس في الطريق كش ما ينوب ربي مرة خلاف. القبيلي من الصدمة هذه التورنيفيس وتاع الخنقة هذه اللي صرات له راح عيط la police بعد 7 سنين. البوليسي اللي هضر معاه القبيلي كيما سمع الحكاية اللي حكاها له القبيلي قال له مريقله راح نجيبوهم ان شاء الله وسدي الانتقام تاعك منهم. بصح القبيلي عنده راي اخر في واش قال له البوليسي وما رضاش بواش قال له البوليسي. الحاج على كل حال ما تقلقش روحك نجيبوهم. اش تجيبهم هذا؟ بيب بيب. يا ولد سرقوني في 2001 جيبوه في 2008 انت داو بدل البلاد راك تقول انت نجيبو. بوليسي رد على القبيلي وقال له مريقله راح نردوا لك الحوايج تاعك اللي سرقوهم لك، وقال له القبيلي شحال خصك الحاج؟ حريات درك وكيفاش نروح انا درك ما عنديش même pas دراهم باش نروح. شحال يخصوك الحاج؟ بيب بيب. دراهم تعطيني كاع واش عندك، كاع واش عندك ترامبرسيني انت. وايا بيس. نجي نسيب ونجي نسيب دخلت اخترت ال commissariat باش نشكي ستومي. بيبي. يا الحاج، حشم حشم على عرضك الحاج.